أستاذ مديان مباشرة مع قصيدة تختارها بشعر الزجل. تفضل. أوف أوف يا رب وتشامنا الأيام عيدي، يا رب وتشامنا الأيام عيدي، رجعت ليكي بأفكار جديدة، مضى عمري وأنا إشقى وإتعاب، لحتى بالشعر ودي بريدي، ليل نهار خمر الشعر اشرب، تروحي بديت بسكب القصيدة، عكتف النهر يا ما كنت اضطراب، عصوت المي تكتب شعر ايدي. الله. برد الشام يا نهر الملقب، برد الشام يا نهر الملقب، غلب صيتك على النيل الصعيدي، بشجر صفصافك النسمة بتلعب، على حفافك طفولتنا قضينا، وصرت شهقات من روحي ونهيدي. يا عين يا عين. الله يسلمك استاذ. قصيدة إلى نهر بردة كتبتها كوني ترعرعت وقضيت طفولتي على ضفاف النهر العريق في ربوة دمشق. وجميل منك بالتأكيد هذا الوفاء لنهر بردة ولدمشق. وخلال هذه الحلقة بالتأكيد سنستمع إلى هذه المقاطع الرائعة بصوتك العذب أيضا أستاذ مديان. قبل أن ندخل هيك بتفاصيل قصيدة الزجل وأنواعها ومقاماتها، هل من الضروري أن يتمتع شاعر الزجل بصوت مثلا جميل يساعده على غناء القصيدة، أم ليس بالضروري ذلك، فقط عليه أن يتقن مقام قصيدة